خالتي قرميه، تهلاي في روحك وسمحي لنا وسلمي لي بزاف على حبيب. واش راك تعنق وتبوس؟ روح، راك مرفوض يا واسمك، روح روح. هذا ملفاي نتاع الصح، منين شريته بونار؟ عند فاتح اللي يبيع pièces détachées، علمك خالتي قرميه. شاطر يا وليدي. مني شاطر، قلتو شري حلوة بالطبع، جاب الملفاي. وهذه هضره تهضريها هنا؟ ما بيناش الكاطو، بينا وجوهكم توحشناهم. الله يسلمك خالتي قرميه. صح، قولي لي حبيبه وين راهي؟ بعدا ما بانتش كاع. هاي حشمانه، استنى دوك نعيط لها. حبيبه، حبيبه، رواحي. خليها خليها خالتي قرميه، راني حاسه بها. انا خطبوني اربع خطرات وفي كل خطره نموت بالحشمه. يما، روحي دقيقة. اروح تاكل الملفاي، ارواح. لا لا، روحي، نسحقك. سامحوني، دوك نمشي. يا بونار، الميلفاي هذا affaire. هضر باللاص، هذا mille-feuille d'original. واش كاين؟ يما، حبيبة ما لقيتهاش في بيتها. كيفاش هذه ما كاشها؟ وين راحت مالا؟ انا ما نباش حوس كاع الدار، ما لقيتهاش. ايه، بهدلتني يا وختي. لاز، اروح نسحقك. هاني جاي، سمحوا لنا، ها وجي. واش كاين يا جوز؟ حبيبه اختك ما كاشها في الدار، وقيله هربت. كيفاش هادي يا ربي، كيفاش هادي؟ اسكت، بالعقل يسمعونا، بالعقل. حق ربي غير تخلصها غالية هادي، ما سكتلاش عليها. وكاينه حاجة ماشي normale، اني شمتها. انا تاني. بعد زوج سوايع ما خرجت شافتنا. ما تكبروش الحكاية، حبيبه حشمت ودوك تخرج. نغم نغم، هاد الذبيحة انا نعرفها، طفله ما حباتكش يا اخي، قلت لك. طافي تما دارتها بالعاني باش تخسري المخطط، حق ربي ما سلكتها اليوم. استنى نفروها مع السحالات ومن بعد كنشوفوا واش نديروا. يا جوز، هضري بالعقل، هم جايين. قرميه، غير خيكش ما كاين؟ لا لا، غير الخير. حبيبه شمخت ربتها وراهي تنشف فيها. اي بوه، زوج سوايع وهي تحدد ما نشفتش، علاه لبست رباتها الصوف؟ يا اخي قلت لكم تحشم، درك نعيط لها. حبيبه، حبيبه، رواحي. ولا حشمت ندخلوا نشوفوها، ماناش براويه. لا لا، من التقاليد العروسة هي اللي تجي. ايه، على حساب الشوفه واقيلا نخلوها خطره اخرى كي ما حبيش تخرج. مليح، كيما حبيتو، واللي تساعدكم ديروها. العجوز، خالتي قرميه عندها الحق، خلوها الخطرة الجاية خير. لا لا وليدي، انا حابة نشوف دوك عروستي. يا اخي قلت لكم تحشم. وما حشمتش كي خلاتنا زوج سوايع حنا نستناو، باينة ما حبش تشوفنا، واقيلا ولينا ما نعمروش العين. فاتحة، بركي من الهضرة الزايدة. اسكت انت اسكت، انا قلت لك هاد الفاميليا نعرفهم مليح. فاتحة، شدي لسانك، واش معناتها هادو نعرفهم؟ اللي في راسك هذيك هي، انا قلت له من الاول خطيك، بصح هو ما سمعنيش. الحمد لله كي فهمتوا رواحكم، الطفلة ماهيش حباتو وماهيش قابله. يا لا جوز، خلينا من الهضرة الزايدة، علاش هكذا علاش؟ اسكت انت يا اخي، قلت لك من الاول هذه ال qualité نتاع العائلة تاع السحارين مانيش حبتهم في داري. وعلاه هذه دار ناس يهضروا عليها؟ خطره اخرى نقيها قبل. يا اختي فاتحة، علاش القلق؟ علاه ولا غير ما كان علاه، على بالك خالتي الجمرة توما ناس كبار. انت نغم يا وجه الشر اللي داخل من المؤسسة لمؤسسة. وعلاش تي وليدك طبيب؟ oui. أه؟ المجرى بالموسخ. بعيد الشر على وليدي. لا لا، توصلك ولا مجراب، شدي بنتك يا فاميلة السراقين. استنى يا شيخي، علاش تهضر؟ يا روح، خالتي يا. الجمرة استنى. شفتكم والدم. استنى يا العجوز. شفتكم استنى. والدم. علاش راك تستنى؟ انا لو بليس، علاش هكذا علاش؟ يا روح امشوا يا اخي، qualité يا اخي، جبتهم وندمت. واش راك يا بونار، واش راك دير هنا؟ روح ديهم parce que يعاود يولي وتصرا كبيرة، غير روح. عندك الحق اللاص. خالتي قرميه، تهلاي في روحك وسمحي لنا وسلمي لي بزاف على حبيب. واش راك تعنق وتبوس؟ روح، راك مرفوض يا واسمك، روح روح. مزية خرجوا، مزية هبلوني. بهدلتينا، الجيران كاع سمعوا. خليني من الجيران هذوك وجوه الشر، بصح نقول لك حاجة، مزية خدمت لها الخاتم. يا وقتاش هادي؟ مع الدخلة.